على مدى 18 عاماً. كلما ذكر اسم هذا الرجل قفز إلى الذاكرة يوم اعتقال الرئيس العراقي الراحل صدام حسين في حفرة وهو أشعث الشعر والذقن رث الثياب، لا حول ولا قوة له. لكن ذكر اسم الجنرال الأمريكي ريموند أوديرنو قائد قوة التحالف في نهاية حرب العراق يأتي الآن في بيان ينعي وفاته بعد أن فتك السرطان به عن عمر ناهز 67 عاماً، ما أعاد الحديث عن دوره الرئيسي بوضع خطة القبض على صدام بعد 8 أشهر من البحث المكثف عن الرئيس العراقي الراحل، ودور جنوده بتنفيذ عملية الفجر الأحمر في 13 من ديسمبر من عام 2003 بمشاركة مئات الجنود الأمريكيين لحصار صدام والقبض عليه من فرقة المشاة الرابعة والفرقة الأولى وفرقة الفرسان والقوات الخاصة. إذ كان أوديرنو بين عامي 2001 و2004 قائد فرقة المشاة الرابعة وأحد أشد مناصري زيادة القوات الأمريكية في العراق، حيث كان أول من عرض هذا الاقتراح على البنتاغون أواخر عام 2006، فكانت كلمته مسموعة في كل الجيش الأمريكي لأسباب كثيرة أهمها مشاركته المحورية بالقبض على صدام حسين، عندما تنبه إلى أن استراتيجية تخفي صدام ستعتمد على إيجاد ملاجئ وسراديب بالمنطقة المحيطة بمكان اختبائه. كما أن أوديرنو أشرف على مراحل من عملية تعقب أحد آخر ضباط حماية صدام محمد إبراهيم عمر المصلت، أحد أقارب زوجة صدام ساجدة خير الله، وبالتحقيق معه والضغط عليه بعد اعتقاله في منطقة الأعظمية ببغداد، اعترف ببعض المعلومات التي أدت إلى معرفة الأماكن التي قد يلجأ إليها صدام. وعقب الوصول إلى مكان اختباء الرئيس العراقي الراحل بفضاء الدور المحاذي لنهر دجلة في دار قيس نامق الدوري التي تحتوي على ملجأ تم إنشاؤه منذ أيام الحرب الإيرانية، وبعد نحو عقدين ما زالت الروايات تتضارب حول كيفية القبض عليه، ما حدا بتقارير إعلامية التأكيد أن صدام لم يكن مختبئا في حفرة، إذ كان الجنرال الأمريكي أوديرنو أحد عرابي وضع هذا السيناريو عندما شارك بوضع خطة جهنمية تقوم على استخدام القوات الأمريكية كميات كبيرة من الغازات الكيميائية خلال عملية التطويق والمداهمة لإظهار الرئيس العراقي الأسبق في حالة غير طبيعية لا يملك الوعي الكافي للسيطرة على حركاته ليشاهده العراقيون حين القبض عليه في حفرة بأبشع صورة ممكنة لإسقاط هيبته أمام أنصاره، حتى إن بعض التسريبات قالت إن الجنرال ريموند أوديرنو كان من بين الذين اقترحوا عدم كشف مكان قبر صدام حتى لا يشكل رمزية لدى المقاومة العراقية. الثعلب ريموند. في 8 من سبتمبر عام 1954 ولد ريموند أوديرنو بمدينة روكاواي بولاية نيوجيرسي الأمريكية. تدرج بالمراحل الدراسية حتى التحق بالأكاديمية العسكرية في ويست بوينت، حيث حصل عام 1976 على شهادة جامعية في العلوم قبل أن يدخل جامعة نورث كارولاينا للحصول على دبلوم في علوم الهندسة النووية. ومنذ ذلك الحين بدأ ريموند يحقق قفزات كبيرة بالمناصب العسكرية، إذ بدأ من ضابط في كتيبة المدفعية الأمريكية بالمملكة العربية السعودية خلال حرب الخليج الأولى عام 1991، قبل أن يصبح مساعد قائد قوة تدخل في ألبانيا خلال تدخل القوات الأطلسية في يوغوسلافيا السابقة عام 1999. وقد سطع نجمه خلال توليه قيادة الفرقة الرابعة لمشاة البحرية بين عامي 2001 و2004، حيث بات أحد أهم رجال أمريكا والملقب بالثعلب منذ غزوها العراق عام 2003، ما أوصله إلى مراتب عليا، فبات قائد القوات الأمريكية في العراق بين عامي 2006 و2008،
ثم عين مستشارا لرئيس هيئة أركان الجيوش الأمريكية الجنرال بيتر بيس، ولوزيرة الخارجية الأمريكية حينها كونداليزا رايس، واشتهر بأنه أحد أشد مناصري زيادة القوات الأمريكية في العراق، فكان أول من عرض هذا الاقتراح على البنتاغون أواخر 2006. وفي عام 2008 بات القائد الأول لكل قوات التحالف في العراق، حيث أشرف على الحملة الأمريكية التي شنت ضد المسلحين في بغداد. وبين عامي 2011 و2015 شغل منصب رئيس أركان الجيش الأمريكي، ليترك الخدمة العسكرية عام 2015 بعد أن تدهورت صحته جراء مرض السرطان الذي فتك به أخيراً في 9 أكتوبر عام 2021.